بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 105 من السيرة النبوية الشريفة على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم على آله وصحبه أجمعين. رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمها خديجة بنت خويلد، أبوها سيد البشر محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجها من عتبة بن أبي لهب، كانت دون العاشرة، وزوج أختها أم كلثوم لعتيبة ابن أبي لهب. فلما نزلت سورة تبت يدا أبي لهب وتب، أبوهم أبو لهب وأمهم أم جميل بنت حرب اللي هي في جيدها حبل من مسد، قالوا لأولادهم فارقا ابنتي محمد، ففارقاهما قبل أن يدخلا بهما كرامة من الله تعالى. طبعا ربنا سبحانه وتعالى من رحمته هو دبر الأمر إن هو يفارقوهم بدون زواج قبل ما يحدث النكاح. يعني هو يعني اللي أنا فهمته إنه في الوقت ده كان الأزواج بيخطبوا البنات وياخدوهم وهم صغيرين ويعيشوا معاهم في بيوت أهلهم لغاية ما يبلغوا سن الزواج وبعدين يتزوجوا. فهو يعني اللي أنا فهمته كده من الحياة، من القراءة اللي أنا قرأتها، والله أعلم، يعني في الحياة في التاريخ ده، يعني في الحقبة دي من التاريخ، إنه ده كان النظام. فهم كانوا عند أبو لهب وأم جميل البنتين على أساس إن هم زوجات لأولادهم لغاية ما يجي وقت الزواج أو تبلغ البنت يعني سن الزواج فيتزوج ويتم النكاح. فلما نزلت سورة تبت يدا أبي لهب ما كانش لسه تم النكاح، ففرقوا بنات النبي عليه الصلاة والسلام بدون ما يتم النكاح. طبعا ستنا رقية أسلمت مع أمها خديجة بنت خويلد، وبايعت النبي صلى الله عليه وسلم هي وأخواتها لما بايعوا النساء. ولدت السيدة رقية وعمر النبي عليه الصلاة والسلام 33 سنة، وبعث وعمره 40 سنة. يعني هي كان عمرها ساعة البعثة 7 سنين. أسلمت وهي عندها 7 سنوات. كانت تكنى يعني كنيتها يعني أو لقبها يعني أم عبد الله. وكانت كمان تكنى بذات الهجرتين اللي هي هجرة الحبشة وهجرة المدينة. فستنا رقية رضي الله عنها وأرضاها هجرت الهجرتين، هجرة الحبشة وهجرة للمدينة مع سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، بعد ما تركها ابن أبو لهب. ربنا سبحانه وتعالى أراد لها زوج صالح كريم، فتى من فتيان قريش السابقين للإسلام، من أول 8 أسلموا، أحد المبشرين، أحد 10 المبشرين بالجنة، عثمان بن عفان، ذو النسب العريق والطلعة البهية والمال الموفور والخلق الكريم. بعد ما ستنا رقية طلقت أو فارقت ابن أبي لهب، طلبها عثمان بن عفان، وربنا سبحانه وتعالى أكرمه بها وأكرمها به، وهو طبعا أكرم بشرف المصاهرة لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. وكان النبي عليه الصلاة والسلام مش هيبخل على صحابي زي عثمان بأنه يصاهره. وبعدين استشار بنته السيدة رقية وفهم منها الموافقة، وتم نقل العروس لبيت عثمان. وهي ما تعرفش انه حياته مش بالبساطة وبالسهولة، وكان حياته كلها جهاد في سبيل الله وتعب وكد، وهي شاركته دعوته وصبره، وساعدت بالزواج ده من النقي التقي عثمان بن عفان، وولدت منه عبد الله بن عثمان بن عفان، وهو كان يسمى هو كمان أبو عبد الله. لما مرضت ستنا رقية رضي الله عنها وأرضاها بقي زوجها النبي عليه الصلاة والسلام أبقى عثمان بن عفان في المدينة، فتخلف عن غزوة بدر لأنه كان لازم يراعي زوجته لأنها كانت في مرض شديد، وكان لازم يبقى معها حد. وهي زي ما احنا عارفين ما كانش فيه
ممكن تراعيها. فبقي معاها سيدنا عثمان، والنبي عليه الصلاة والسلام قال له جعل له أجر كأجر المقاتلين في غزوة بدر، اللي هو يعني الفيء يعني، وقال له إن لك أجر رجل ممن شهد بدرا وسهمه. وده طبعا في من عظمة ورفعة لمرتبة ستنا رقية رضي الله عنها بنت سيد البشر صلى الله عليه وسلم. بالرغم من ان المعركة كانت فاصلة وكانت مهمة، الا ان النبي عليه الصلاة والسلام سمح له انه يتخلف او اذن له انه يتخلف عن المعركة علشان يفضل مع زوجته. وسبحان الله برضو ان هي في الاخر توفيت وكانت لوحدها وما كانش سيدنا النبي موجود، ف ربنا برضو اكرمها بوجود زوجها معاها وهو اللي كان بيمرضها. توفيت سيدة رقية زي ما قلنا في أثناء غزوة بدر، وفي كتب بتقول إنه النبي عليه الصلاة والسلام دخل عليها وهي بتعاني سكرات الموت، وفي بعض الكتب الروايات الأخرى بتقول لا، إن هي توفيت والرسول في بدر وما حضرش وفاتها، وكانت في عمرها 22 سنة، دفنت في البقيع، وكنيت ببطلة الهجرتين أو ذات الهجرتين رضي الله عنها وأرضاها، وصلاة وسلاما على والدها في العالمين والأولين والآخرين، ورحم معها أمها وأخوتها وابنها وشهداء بدر الأبطال. رضي الله عنها وعن جميع الصحابة اللي شهدوا بدر واللي ما شهدوش بدر. كمل الحلقة الجاية إن شاء الله.